Alors, Jana, Quoi? tu peux pas? Hein? Le coquin! ياك. J'arrive à ouvrir. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي مع الصحه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. انا نحاول ندير لكم في هذا الفيديو سريع سريع سريع، خفيف ظريف. نهضروا على الموضوع ديال اغريمون ديال لي اسيستون ماتيرنيل اللي باغيين يديروا لاغريمون. غتجي عندكم راكم ديروا الدوسي ديالكم في الاول وتصيفطوه لا بي ام اي، وملي تصيفطوا لا بي ام اي الكونساي جينيرال ديالكم راه غيعيط لكم واحد لا غينيون، ولا غينيون اللي غيعيطوا لكم عليها راه خاصكم تكونوا عارفين اشنا هي اسيستونت ماتيرنيل، اشنا هما لي زافونتاج ولي كونفينيون، يعني الحاجه الزوينه ديالهم والحاجه الخايبه. وكذلك غادي تجي عندكم لا بيريكولتريس للدار. ملي غتجي عندكم لا بيريكولتريس للدار خاصكم تكون الدار عندكم مجموعه مقاده، الحاجه ديال لا سيكوريتي مثلا، البيت خاصو يكون الباريير، البلوك فونيتر والبلاكارات. راه كاينين هادو ولكن ناخذوا هادو ديك القاصحين. راه كاين البلاستيك الرطب وكاين القاصح. هذا القاصح كتدو السرجم، سمحوا لي السرجم النوافذ، هذا كيبقى مسدود و يعني الدراري ما يقدروش يحلوه نهائيا. عرفتي هذوك ديال البلاستيك، ولكن البلاستيك خاصو يكون داك اللي قاصح، ما يكونش داك اللي رطب. خاص الصالون مثلا، الصالون خاص الطابله يكونوا فيها لي كوان. كيف ما قلت لكم كاينين هادو الكوان ديال لا طابل، كديروا بحال هكا، كيكون هذه الطابله كديروا هذا هكذا كيتفيكس مزيان. انا في الصراحه كاينين اللي درت لهم انا هادو مسمار، كاينين اللي درت لهم طابله كانت عندي عاديه، حيت ملي كتكون فيها واحد اللصقه اديزيف ما كيبقاش لاصق. كنت لصقتهم مزيان في الصراحه ما كانوش كيتحركوا. ما خاصش الريدو ديروا ليه هذاك القنب اللي كيتحسن به الريدو، خاص الريدو يكون فيه هذوك لي بانس، تكونش الزربيه اللي كتزلق الدراري. هذه واحد النقطه مهمه. الكوزين المطبخ خاص يكون فيه الباغيير الا كان فيه الفران ولا شي حاجه، والمواس والفراشط وهذاك الشيء كله يكون بعيد بعيد، ولي برودوي هما يكونوا عاليين. هذا ديال البلاكار، هذا ديال البلاكار ديال كيكون تحت ديال الكوزينه، كيكون بحال هكا. خاصو جوج ايدين باش نديرو. كيتطشي هنايا باش كيبقى مشدود، كيكون بحال هكا. تحلي نتيا يعني الطفل ما يقدرش يحلو. هذا ديال البلاكارات اللي كيكونوا لتحت، يعني شفتوا؟ يعني بنتي عندها 3 سنين خاصها تجر بحال هكا باش تحلو. يعني هذا مزيان. البلاكارات اللي كان عندكم هكا سدادات بحال هكا، اليدين بحال هكا. Alors, Jana, Quoi? tu peux pas? Hein? Le coquin! ياك. J'arrive à ouvrir. كذلك خاص نمشيو مثلا البيس ديال الوليدات، خاص يكون الماريو الا كان فيه البلاكار، خاص البلاكار يكون في الباب، ما يكونش فيه دوك الريدوات ديال الثوب. خاص الريدو يكون حتى في القد ما يكونش طويل فاش ما يقولش غادي يجروا الدراري. خاص يكون بلوك فونيتر، يعني هذوك ديال لي فونيتر. خاص البريز ديال الضوء تردوا ليه البال، كاش بريز هما هادو. هذا باش كيحل، كتجبديه. وهادو هما اللي كيتخشاو في البريزات. هادو هما ديال البريز، كتخشي هكا يعني كيبقى في الامان في الامان. هذا كذلك هاد الموديل كيتخشى بحال هكا. وملي كتبغي تحليه كديري هنايا وكتدورو وكتجبدي، كديري هذا وكتجبديه هكا. حتى هو هذا زوين، هذا هو اللي خدامه بيه انا عندي في الدار. فوالا. خاص في الحمام خاص لي برودوي شامبوان داكشي كله يكون عالي. والطواليت حتى هي هذاك البرودوي ديال الرشاشه ديال الريحه هذاك حيدوه ايفيتيو، يعني خاصو يكون عالي. لي برودوي ديال جافيل اللي كنحطو لتحت ما خاصوش تقولوا كاع كتستعملوا جافيل. وكذلك غادي تسولكم اسئله خاصه بالاسيستونت ماتيرنيل، مثلا الديفلوبمون ديال لونفون. غتسولكم على لاليمونطاسيون، على الدري، العلاقه ما بين
لاسيستون باترنال ولي بارون غادي نقول لكم دي سيتوياسيون. وكذلك راه اللغه مهمه يا البنات. قبل ما كانوش كيقولوا على اللغه شي حاجه، ولكن دابا عادوا كيقولوا بان لاسيستون باترنال خاص تكون عندها درايه باللغه الفرنسيه. يعني انا واحد 3 البنات دابا مؤخرا كنت معهم على اتصال، للاسف الشديد راهم رفضوا عليهم على قبل اللغه لانهم سولوهم شي اسئله وما عرفوش يجاوبوا. وواحد البنت مؤخرا قالت لها انا ما غاديش نحتاج اللغه بزاف لان الدري الطفل ما غيفهمش، يعني باقي ما كيهضرش. قالت لها ولي بارون، قالت لها لي بارون راه نمشي معاهم للغولي اسيستون باترنال ويتفاهموا معايا. قالت لها لا، رفضت لها على هذا السبب لان قالت لها الدري ما كيفهمش. لا الدري يفهم، ما غتكونوش تقولوا انه اللغه ما غنحتاجوهاش حيت الدري صغير باقي ما كيهضرش. لا، هذه غلط كبير دارت هاد السيده ورفضته ليها. وكذلك غتسولكم على تعطيكم دي سيتوياسيون، مثلا الطفل اللي طاح على راسو اشنو ديروا ليه. يعني خاصكم تعرفوا بان الدري اللي طاح ما خاصوش ينعس، خاصكم تردوا ليه البال الا رد، الا رد ولا شي حاجه خاصكم تعيطوا ديريكتومون للسامي، ما تعيطوش لي بومبي. السامي نيميرو 15. وكذلك تعلموا الوالدين. وقلت لكم ما خاصوش ينعس ولا رد خطير، يعني وردوا ليه البال يبقى تحت الاوبسيرفاسيون. الا الدري مثلا لي بارون جاو قالوا لكم انا بغيت ولدي ما ياكلش يعني ماشي لا ما ينعش ما يديرش لا سيست، اشنو غتقولوا لهم؟ غتقولوا لهم لا ضروري ان الدري خاصو الطفل يدير لا سيست لانه محتاج، لانه من بعد غادي يكون انيرفي واكسيتي وغادي يبقى غير يبكي ويضرب الوليدات. لا، الدري محتاج انه يدير لا سيست. وخاصكم تعرفوا عاوتاني الدري ملي غيمشي يدير لا سيست ما خاصوش المسند، ما خاصوش الكوفرتور، يعني انتردي لي كوفرتور، انتردي لي تيت دوغيي. الدري ما ينعش بالجين، خاصكم يكون عنده الشونج ديال النعاس. يعني بزاف د الحويجات البنات خاصكم تعرفوهم. والبنات اللي انا اللي معاهم حاليا في البريفي انني كنوجههم الحمد لله، كاينين اللي خدوهم وراهم غادي لقدام ان شاء الله، وكاينين يلا بادين يلا غاديين يبريباريو. وداك الشيء انا قلت ندير هذا الفيديو باش يفيد الناس كلهم، حيت بعض المرات كندخل للدار كنكون عيانه، الولاد المدرسه كيكون الحال صعيب. فوالا نرجع للموضوع ديالنا. قلت لكم خاص عاوتاني غتسولكم واش راجلكم متفق معكم. بيان سور غتقولوا لي هذاك الشيء انك درتي بغات ديري اسيستون ماتيرنال. وحاجه هاد البنات اللي باغيين يديروا اسيستون ماتيرنال وباغيين تحولوا، خذوا لكم شي حاجه اللي تكون فيها لاسانسور ولا الغيت شوسي. ما تاخذوش الدروج 3 ايطاج ولا 2 ايطاج، لان هذيك الساعه ملي غتعطيكم لاغريمون غيعودوا يحدوا لكم العمر ديال الطفل، لان الطفل ما خصوش الا كان عندكم الدروج وبغات تعطيكم جوج غتعطيكم ما تعطيكمش دو بيبي، غتعطيكم ان سول بيبي وواحد ديال بلوس دو 18 موا. وهذاك ديال بلوس دو 18 موا ولا 20 موا غتوحلوا فين غادي تلقاو. يعني اكثر كيكونوا لي بيبي وما كيكونوش لي 18 موا، ما عادش وحده كان غادي يرحل ولا شي حاجه. لا كنتو غتحولوا خذوا الغيت شوسي وخذوا 2 بيوتا ولا 3 بيوتا من الاحسن لكم، ولا سانسور. خذوا لا سانسور، ما تاخذوش غير الدروج لانكم غادي توحلوا. انا اولهم لان انا كنت وحلت ملي كانوا عندي الدروج. كذلك الاكل، يعني خاصكم تعرفوا الدري امتى ماشي ياكل واشنو ياكل واشنو هو المراحل اللي نعطوه اللحم واللي ما نعطوش اللحم، وامتى السن اللي غيبدا ياكل فيها. كذلك لوبو، يعني الدري ملي غيبدا يحيد في ليكوش امتى نحيد الكوش وامتى يبقى بليكوش وامتى، يعني خاصكم تعرفوا السن فوالا، وامتى يمشي وشنو هما الالعاب البنات، الالعاب اللي كيلعب بهم الطفل، يعني 3 شهور 6 شهور عام 18 موا عامين، اشنو هما الالعاب اللي نعطيو الطفل. يعني هذه مهمه يا البنات والله العظيم. خاصكم عاوتاني تعرفوا شنو هو الغول ديال الغولي اسيستون باترنال وديال لا بيمي، خاصكم تعرفوهم. يعني خاصكم قبل ما تمشيو تجي عندكم لا بيريكولتريس وجدوا هذا الشيء، كونوا عارفين وبداو تحفظوا، بداو ديروا تحفظوا من دابا. وكذلك اللغه اللي بغات تدوز اسيستون باترنال خاصها تكون عندها درايه شويه باللغه. فوالا انا حاولت انني نقول لكم كل شيء اللي خاصكم ديروه. وكذلك
الدروج هضرنا عليها، لي زيسكاليي، الاكل، الشرب، اللغه، لي فورماسيون، الالعاب اللي توجدوا. يعني انا حاولت نقول لكم كل شيء. وعافاكم البنات اللي انكم دوزتوا، خلوا البنات تعليق باش تعاونوا بعضياتهم، هكا نعاونوا نديروا اليد في اليد ونعاونوا بعضياتنا. يلا نخليكم بخير يا البنات، مع السلامه، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. باي.